جبل متعلق في الهوا. تخيل كتلة صخرية وزنها ملايين الأطنان، مخلوعة من أساساتها ومتعلقة فوق دماغك كأنها سحابة ضلمت السماء. عقلك هيقولك النهاية جت. ده أرعب مشهد بصري شافوه بني إسرائيل لما ربنا رفع جبل الطور فوق رؤوسهم، وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. عاشوا لحظة انتظار النهاية، لكن الجبل موقعش. اللي خلعوا من مكانه علقوا في الهوا بكلمة، رسالة لقلبك. كم مرة حسيت إن همك كبر وبقى زي الجبل اللي متعلق فوقك ومستنيه يهدم حياتك؟ كم مصيبة خفت منها وعقلك صورلك إنها هتقع تكسرك؟ ما تخافش من حجم البلاء اللي شايفه كبير. اللي مسك جبل بحاله في الهوا قادر يمسك همك ويمنع أذاه عنك. الكارثة اللي مرعوب إنها تقع ممسوكة بإيد اللي خلقها. اطمن، اللي رفعه هو اللي مسكه. أنا قبلة، وهنا بنرجع للأصل.